قصائدك ولا أقرأها. أخشى أن تقتلني في نومتي بمشرق رقيق يبتل أوردتي وريدا وريدا، أو تقطع عيني وتهديها إلى أمون الجنة الهادئة لتدرك كم يشتاق ماؤها لماء عينيك المغمضتين. لست شاعر حتى أحزن ويجرح حزني الندى يمر على انكساراتك سريعا وعلى أعصاب الحرف. الظل هناك متيقظ منك يرتوي في عذوبة يتألم أتألم. لتعرف أن القصائد أمهات تائهات ينتظرن الغائب ووجهه المنزل ويكذبن على الوليد بكسرة خبز ويقدمن العزاء في موت شاعر قتلنه بأناملهن. لتبقى القصيدة النهر العظيم مهد الدنج والذكر وأبقى في جملها الأخيرة حيوانا جريحا رمادا يتشبه بالنار. أقم علي الحد، أقم علي الحد كما تفعل الورد بالندى. فحين يحزن الماء يصبح الخليل أنينا، فصدق الماء ولا تسأله عن كساراته، فصدق الماء ولا تسأله عن حجاراته، فالأرض تكره الاستواء. لست بشاعرة فالرب لا يسأل، وتسأل القصيدة عن محرابها هل أتمت الصلاة. كما تفعل قصائدك في بليل المعنى تنوح تكبر وتمنح العمر ثانيا للنضال. وأرضك الحوراء يفصصها الجحيم، فلا تومئ إلي بفتح ليل آخر أرتعد. فالكهنة يرصدون تفاصيل لا تتسع ولا تتحد. فاسأل إلهك ماذا تفعل اللغة والعالم ليلة حب ماجنة، وعري يوقد الأحرف الثكلى، والأرض مومس تصطاد المحار. ترسل الرسائل نامية نازفة من قلب الماء. هكذا قصائدك الظامئة لدم الكلمات. تسكنني الجنة تسكنني الجحيم، يتساكن فينا الورد ونصير رحيق. فلا تقدم لي حزنك في حلقي يلعق الآه. قدم لي براءة إخوة يوسف من سرقة الصوان، والذئب شاهد والدم شهيد، لتتحرر مشاتاتي ويلهبني القصيد. ولا أتحاشى جملا تقيم على الحواشي تنتظر الانعطاف. هيئ مؤونة الشتاء قصائد تدفئ الجسد يهتف موسيقى، ويستيقظ الصالحون يكتبون دم الحرف من عشبة القلب. أصدق أنني لم أكن شجرة صنوبر تنتظر تلاشي النهار. أصدق أنني لست في المنتزه وحيدا. أصدق أنك عابر سبيل فوق موجة حلوة. أصدق أن عشقك السعيد تحت جناحي يقطف الهواء الأخضر. وأصدق أنك طفل الغامدية البريء. وأصدق أنك صلاة الحواريين، وأن وجهك البشري الأبيض يبكي. لم يجد ما تركه رخوا، ولم يجدني في الاقتفاء سهوا. فكل شيء
بني خارجي لا يستحق الكتابة، فازرع الريح بحقل معناك ليسافر العطر يبحث عن ذاته في الأرض المجروحة، حتى لا تقتلك القصيدة ويقتلك حب أنجبه الله عاش حزينا مثلي.